ليه دايما بنرجع لنفس العادات رغم إننا عايزين نغير؟ أنت ممكن تكون مقتنع بالتغيير وعندك خطة وعارف الخطوات، بس فجأة تلاقي نفسك بتفشل أو بتكسل أو بترجع ورا. مش لأنك ضعيف، لكن لأن العقل الباطن عنده نظام دفاعي ضد أي جديد. العقل الباطن مبرمج على الأمان مش النجاح. العقل الباطن بيعتبر المألوف يساوي آمن حتى لو مؤلم، لأنه متعود عليه، حافظ تفاصيله، يعرف يتصرف جوه. أما التغيير مجهول يساوي تهديد. النجاح بيخوف لو جاي من خارج منطقة الأمان. أعراض مقاومة التغيير من اللاوعي. أمثلة من الواقع: تبدأ دايت، فجأة تاكل بشراحة. تقرر تبدأ مشروع، تماطل شهول. تبدأ علاقة صحية، تحس بملل متبعد. أعراض نفسية: توتر، نوم مضطرب، إحساس بالذنب بدون سبب، تفكير زائد. المقاومة مش دايما صريحة، ساعات بتلبس وش المنطق. ليه اللاوعي بيقاوم التغيير؟ 1. الخوف من الفشل يساوي مش هستحمل أجرب وخيب. 2. الخوف من فقدان الهوية، يعني أنا مين لو بطلت أشتكي. 3. البرمجة الطفولية، يعني اتعودت أكون في الخلف. 4. الخوف من الوحدة، يعني لو نجحت ممكن الناس تسيبني. العقل الباطن مش بيخاف من التغيير، هو بيخاف من تبعاته. تمرين لتحديد صوت المقاومة الداخلية. افتكر موقف حاولت تتغير فيه وفشلت. اسأل نفسك: إيه كان الصوت اللي جواك وقتها؟ اكتب الجمل بالظبط زي ما سمعتها داخلك. بعد كل جملة اسأل: دي جملة مين؟ أب؟ أم؟ تجربة قديمة؟ عاد كتابة الجملة بصيغة مشجعة جديدة. لما تعرف صوت الخوف تقدر تفصله عن صوتك الحقيقي. التغيير مش مرعب، بس محتاج عقل باطن مصدق إنه يستحق، وإنت تقدر تعيد برمجته خطوة بخطوة كل مرة تواجه فيها خوف وتختار تكمل. شاركنا، إيه أكتر صوت اللي بيخوفك من التغيير؟ ما تفوتش الحلقة الجاية: كيف نعيد برمجة العقل الباطن؟ الخطوات العملية.